مرتي وانا كنا بنشم الهواء بتركيا. شوي صار تسعل سعلي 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 قوية. حملنا حالنا اضطرينا نأكل كده السعلي نجي على بيروت على الجامعة الأمريكية دغري من المطار. بالجامعة الأمريكية فكروا بالأول إنه شو عندها؟ نمونيا. بده يعالجوها هيك. بالصدفة لاحظت إنه الهيموغلوبين تبع الدم عندها واطي. مباشرة بنتي اللي هي دكتورة قالت لي بيي وصل على الجامعة خذ موعد كولون وعملنا لها كمان بالنادور بالمعدة. طلع انه في شيء خبيث هون. رحنا حللوه طلع انه في كانسر عملنا لها عملية وتعالجت كيموثيرابي والحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. يعني لها حد هلا شيء 7 سنين لا عارض ابدا. اصرت الدكتورة انه هي نمونيا. نحن اكتشفنا انه لا في الهيموغلوبين نازل معناها انه في نزيف. النزيف البسيط هذا هو كان كشف العمليه وعملت العمليه والحمد لله وزبطت.